بلاقي ان في حاجه عظيمه قوي. لقوا مثلا ان معظم الناس اللي بيجي لها ازمات في القلب وجلطات في القلب وذبحه صدريه وبتاع بتجي لهم الصبح. احصائيا كده الناس اللي بيخشوا المستشفى في الطوارئ يجي لهم ازمات في القلب، ايه اكتر وقت بيجوا فيه؟ بالليل ولا بالنهار ولا العصر ولا الشتاء ولا الصيف؟ ولا نشوف يعني اشمعنى الوقت ده. فلو اكتر وقت كميات تروح معهد القلب الساعه 7 8 الصبح، طابور كده كل الازمات. اشمعنى يعني؟ اشمعنى الصبح 7 8 9 كده بتيجي ازمات اكتر؟ لقوا ان في ماده معينه الواحد لما بينام بتترسب في الدم، والماده دي بتعمل ايه بقى؟ بتجلط الدم، تخليه يتقل يتقل يتجلط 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 ويفضل يتقل طول ما هو نايم متواصل. نام مثلا الساعه 10 11 12 1 2 3 4 وفضل نايم برضه 5 6 7 والدم قاعد يتجلط والماده دي قاعده بتزيد لحد ما، خاصه بقى لو عنده سكر ولا ضغط ولا بيدخن ولا كوليسترول، يتجلط يتجلط يقوم على ازمه او جلطه. اوبا. طب احنا عايزين نشوف بقى اي دواء يخلي الماده دي ما تترسبش عشان الدم ما يتجلطش. نشوف له دواء بقى. ده نشوف له ايه؟ ده اسبرين ولا نشوف له ايه؟ ولا نشوف له دواء سيوله؟ ولا مفيش اي حاجه عارفين نخترعها تخلي الماده دي تدوب. طب امال ايه الحل يعني؟ اتعملت ابحاث كتير قوي ووجد الحل. ايه بقى يا عم الحل اللي يخلي الماده دي تدوب عشان خاطر ما تترسبش كده وتعمل لي جلطه؟ قال لك ان الواحد ما يواصلش النوم. امال يعمل ايه؟ يصحى يقطع النوم. امتى يعني؟ بعد قد ايه؟ الساعه كام يعني؟ في وقت امتى يعني؟ بعد كام ساعه ولا قبل كام ساعه ولا؟ قال لك في الوقت بتاع 4 لحد 5 6. الله، ده الوقت ده شبه وقت صلاه الفجر يعني. ويعمل ايه بقى في الوقت ده؟ يصحى يعني يقطع نومه وخلاص كده شويه على السرير؟ قال لك لا، ولازم يتحرك. يتحرك ازاي؟ يمشي ولا يطلع سلم؟ قال لك لا، يعمل حركات معينه، يقف ويوطي راسه وينزل دماغه للاخر وبعدين يقف تاني وبعدين ينزل دماغه زي ما يكون يعني جايب كيسه بقلبه كده يعني ارجه يعني. قال لك وهي حركات تشبه حركات الصلاه عند المسلمين. يا سلام، ده انت ناقص تقول لي يتوضا قبلها. يا سلام. فبقى العيان لما يجي يقول لي يا دكتور انا بيجي لي ازمات كتير، اقول له قوم صلي الفجر يا عم، وروح صلي في الجامع وصلي ركعتين قبلها، واقول لك اصحى قبلها بنص ساعه صلي قيام ليل 7 8 10 ركعات، ويا ريت لو مش في البيت روح جامع بعيد، ويا ريت لو في اخر الشارع عشان تتمشى لك شويه وترجع شويه. فرقت كتير. لدرجه مره عيان قال لي يا عم وانا مالي، طيب انا مش هاخد العلاج وخلاص يعني، مالكش دعوه انت بقى صلي ولا ما تصليش. قلت له طيب ماشي. وبالفعل لقيت التاثير بيقل مش بيتحسن، مع اني قاعد بزود في كميات العلاج وبرضه الوجع موجود والازمات بتيجي كتير. قلت له طب ما تجرب يا عم اسبوع كده وتعالى لي. فرقت كتير قوي. قلت يا ده فعلا بقى في ماده بتتكون ومش عارف، ده فعلا صلاه الفجر مهم. طب انا قبل ما اعرف الموضوع ده كنت اصلي الفجر، وبعد ما عرفته بقى بصلي اكتر. المفروض يعني ان انا اصلي الفجر عشان ربنا امرني اصحى. والعلم، طيب ما هو العلم بيقول ان فيها فايده للجسم. طب يعني لو ما كنتش عرفت ان فيها فايده ما كنتش صحيت؟ اصحى. ربنا بيخليك تجاهد. هو ليه يعني عايز يرخم عليك مثلا يصحيك وقت ما انت نايم؟ لا، هو بيختبرك بيمتحنك، بيشوفك هتفضل الحاجه اللي تريحك ولا الحاجه اللي تريحه وتبسطه وترضيه عنك، ولو ان هو مش محتاج لك. لو كل الناس صحيت مش هيزود حاجه في ملكه، مش هيزيد ملكه مثلا كواكب زياده ولا مجرات زياده. هو عنده كواكب ومجرات وملائكه تعبده ولا تسأم. الله يقول ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يسأمون أو لا يفترون.